السلام عليكم أحبائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو مباشرة لتصحيح إنشاء التلاميذ الأولى بكالوريا وحتى البكالوريا ليبر البكالوريا حرة. دونك كما جرت العادة غادي نقول لكم هبطوا لا ديسكريبسيون او الوصف ديال هذا الفيديو، غادي تلقاو فيه لو لين ولا الرابط اللي غادي يديكم للموقع اللي مجموعين فيه كاع هاد لي برودكسيون اللي ايكريت كاملين، سواء ديال التلاميذ اللي صيفطوا لينا وصححناهم او لا لي برودكسيون اللي يعني المواضيع اللي اقترحناهم حنايا وسجلناهم، يعني واللي بينا فيهم كيفية استعمال لي ليان لوجيك و يعني وكيف يعني كيفية طرح الموضوع واستعمال المنهجية بصفة عامة. دونك غادي نحاولوا نرجعوا لهاد لا برودكسيون اللي صيفطت لينا الصديقه ديالكم ولا الصديق ديالكم اللي هو على لا بوليغامي. دونك غادي نحاولوا نشوفوا هنايا لا بوليغامي. دونك تري بيان. اول حاجه كما جرت العاده غادي نشوفوا الشكل، غادي نقلبوا يعني الانشاء باش نشوفوا الشكل واش مستعمل، واش هو هذاك مزيان. دونك لا فورم تري بيان، لا فورم مستعمل مخدومه مزيان. شنو هي لا فورم؟ سي كو ديك لانتروداكسيون خلاتها الفوق، فاش بغات دير العرض نقزات واحد السطر. داكوغ. الباراغراف الثانيه في الديفلوبمون من الاحسن ما تنقزيش السطر، يعني ديرها مباشره، غير دخلي شي شويه على السطر، يعني خلي ديك لا لينيا واحد المربع ولا جوج مربعات وبلا ما تنقزي السطر، وفي لا كونكلوزيون كتنقص السطر باش كتجي لا كونكلوزيون باينه. دونك شكلا راه ممتاز مزيان. دونك غادي نحاولوا نمشيو نقراو لا برودكسيون ونشوفوا المضمون شنو كاين فيه. دونك فوالا. دونك الشباب بقاو تحاولوا تصوروا لي لي فيديو ديالكم عفاكم بالصباح، شي وقيته يكون فيها الشمس مزيان باش لا كاليتي توصل مزيانه وتقدر تبان لكم في لي فيديو حتى نتوما مزيانه والاصدقاء ديالكم. ما يهمناش. Dans nos jours, plusieurs personnes recourent à la polygamie pour résoudre leurs problèmes ou leurs soucis. ماشي soucis, S-O-U-C-I, souci social, d'accord. Point, bladik la société. Or, cela est-il plausible, d'accord. Certes, peu recours. هاد الجملة ماشي هي هاديك. Certes, peu, c'est le verbe pouvoir. فين هو السوجي بعدا؟ شكون هو اللي peut؟ qui peut؟ شكون اللي يقدر؟ recours أنايا un autre verbe. Certes, غادي نقدر نقول les gens recourent à la polygamie dans le cas de la stérilité chez لي فامي، يعني فاش كيكون العقم عند العيالات، مثلا شي مراه عاقره، دونك اون ريكور لا بوليغامي كيعاود يتزوج مثلا. داكوغ. اون افي لو ماري بو، لو ماري بلا او، لو ماري غير باي في الاخر، بو se remarier avec une autre femme pour créer des enfants. D'accord. Pour faire des enfants, mais pour créer des enfants, pour faire des enfants. Et se débarrasser de cette ou là de ce problème. Chez cette problème, de ce problème. Point ou la point virgule, مزيان. ماشي E plus, en plus, dans le cas la femme négligée ce travail de la maison à cause des choses de son داكوغ. انا فهمت هنايا لارغيومون ديالك، ولكن لارغيومون ماشي يعني لو كا فاش كتكون لا دون لو كا او لا quand la femme néglige son travail de la maison à cause des choses de son يعني sans sens، يعني بدون معنى sans des choses sans sens. Par exemple, bavardage avec ses amis, RSAS, ou prend long temps pour soin d'elle. D'accord. Bon, apparemment, l'argument راه ماشي قوي بزاف، ولكن on peut l'accepter, d'accord, ما عليناش. Cependant, on a trouvé certains des hommes، ما نقولش on a trouvé، فين لقيناهم. Cependant, d'autres hommes، في الأول قلتي certains، دابا تقولي cependant d'autres hommes recourent
à la remariée. Donc, certains hommes recourent à la remariée, ماشي à la remariée يعني زوج مرات ماشي recours نقول d'autres hommes se remarient sous prétexte ماشي qu'un prétexte sous prétexte qu'ils ont abandonnent à leur femme et ou échappent de la responsabilité de s'occuper des enfants. D'accord? Donc, bon, cependant, d'autres hommes recourent, eux, au remariage pour abandonner leur femme et s'échapper de la responsabilité de s'occuper des enfants. Point. En fait, on peut considérer, on peut considérer cet acte, donc cet acte complètement une insulte à la femme, comme une insulte. Cet acte complètement une insulte à la femme, d'accord, mais point, en outre, en outre, le remariage peut être, le remariage peut être une source de soucis qui a des effets psychiques sur les enfants, reste la meilleure moyen, reste la meilleure moyen pour trouver des solutions, c'est recourir à la raison et d'amener toutes les responsabilités et d'assumer. D'accord. Enfin, reste la meilleure solution, le meilleur moyen pour trouver des solutions, c'est de recourir à la raison et d'assumer toutes les responsabilités, toutes les responsabilités. En guise de conclusion, je veux dire que la polygamie ne reste une seule solution pour résoudre les soucis dans la vie. D'accord, en guise de conclusion, je veux dire, donc en guise de conclusion, la polygamie n'est pas la seule solution pour résoudre les soucis dans la vie. ماشي هي الحل الوحيد باش اننا باش نحلوا المشاكل او لا ديال لا في ديالنا. D'accord. دونك كما قلنا sur la forme مزيان لي ليان لوجيك استعملاتهم مزيان ما عندهاش دي زيرور في لا غرامير في لورتوغراف سي تري بيان مالغري ان لي زارغومون ماشي بون كاينين دي زيرور ما نقولش ما كاينينش دي زيرور ديال لا غرامير ايتترا كاينين ولكن وحتى لي زارغومون قلنا ماشي نو سون با فور لي زارغومون اللي مستعملين ماشي قويين بزاف في لو سوجي ديال لا بوليغامي ولكن الفو سافوار ان هاد لا برودكسيون اللي مكتوبه بهاد الطريقه لو انها تزيد تنقص هادوك لي زيرور ما يكونوش عندها بزاف دي زيرور دو غرامير دو كونجوغيزون راه تكون عندها اون تري بون نوت راه مالغري واخا يكونوا لي زارغومون ماشي قويين راه ما نمشي ليهاش بزاف د النقاط دونك بيرسونيلمون بور سيت برودكسيون écrite أنا je vois et j'assume la responsabilité de donner واحد 7 على 10 دونك في هاد لا برودكسيون écrite حيت محترمه فيها بزاف ديال القواعد ديال لا برودكسيون écrite دونك سي تري تري بيان او بلوس ديفور حاولوا تستعملوا دي فراز اللي يكونوا سامبل يكون فيهم غير سوجي فيرب كومبليمون يكونوا ساهلين بساطين ما تعقدوش بزاف يعني ما تكونش لا فراز فيها بزاف الكلمات يكون غير المعنى ديالها واضح والسلام دونك ما تنساوش الى عجبتكم لا فيديو دونك ديروا جيم وتكومونطاو بيان سور بلي كيسيون ديالكم ولا بالملاحظات ديالكم اولا شي خطا اللي ما انتبهنا ليهش يعني بغيتو تصحيوه للصديقه ديالكم غادي تكون دونك هذه احسن حاجه ما تنساوش كذلك انكم تهبطوا لا ديسكريبسيون ولا الوصف ديال لا فيديو غتلقاو فيه لو لين اللي غيديكم للموقع المتعارف عليه
اللي هو ديال البيضاوي للمعرفة والعلم، اللي غتلقاو فيه طبعا جميع لي برودكسيون كريت اللي سجلنا لحد الان، يعني بديال القناه وبديال الشباب اللي صيفطوا لنا عبر الواتساب وصحنا لهم. ونتمنى لكم التوفيق وتهلاو ليا فراسكم.